عليكم، مرحبا بكم في قناتي على اليوتيوب Le Royaume du Faucon. ان شاء الله تكونوا بخير نتوما والاهل تاعكم بصحة وعافيه يا رب. اليوم جبت لكم وصفه جديدة اللي هي le molly cake. Molly cake شا هو؟ نوع من انواع la génoise. شا جاي économique على la génoise، ما ياكلناش البيض بزاف. شنو نسحقوا في هذه الوصفه؟ عندي هنايا زوج حبات بيض، عندي la crème fraîche تاع 30% de matière grasse، هذه فيها 200 centilitres، plutôt 20 سنتيلتر، معناتها 200 مليلتر. هنايا عندي 180 غرام تاع الفرينه، وعندي 180 غرام تاع السكر glace، عندي وحده خميره كيميائية sachet، وعندي مغرف صغيرة تاع la vanille، ونسحقوا le moule تاعنا تاع ال molly cake. Voilà، راني غلفته بال papier journal. هذا القطر تاعه 15 سنتيمتر. تابعوا معايا طريقه العمل. بسم الله. بنفس الطريقة اللي مدارين نخدموا بها، نبدو بالبيض. بسم الله. Le sucre glace، نديرو la crème fraîche تاعنا الكمية كامله، la vanille، ونخلو la farine و la levure مع التالي. تابعوا معايا. هنايا نتوقف ونزيدو la farine تاعنا. تحسوا le mélange تاعكم doubla de volume. خليته واحد 10 minutes وهو غير يضرب. نديرو نصف الكميه، عاود la levure تاعنا sachet، عاود الكمية الاخرى. كلي غير قد ما يتجانس لنا الفرينة مع ال mélange تاعنا اللي طلع. ضربه خفيفة هكا. بسم الله. دروك c'est bon، نكبو le mélange تاعنا في ال molly cake، في ال moule تاعنا اللي spécial تاع ال molly cake. اذا ما عندكمش le molly cake هكا طالع، تقدروا ديروا un moule مهود، هو تطلعوا كيما هكا الغلاف تاعه تاع ال papier journal، طلعوه حتى الفوق، غادي يطلع لكم اوتوماتيك. بسم الله. ها هو le mélange تاعنا. Voilà، دوك هاكا ان شاء الله باذن الله غادي يطلع لنا حتى الفوق. دروك غادي نطيبوه على درجه 165 درجه مئوية مده 50 دقيقه، وكي يطيب لكم في الكوشة تكمل هذيك 50 دقيقة طفوا على الكوشة، ما تحلوش على الكوشة مده 10 دقائق، ما تخرجوهش تم الكوشة. تابعوا معايا الطريقة. بسم الله. ها هو ال molly cake تاعنا بعد ما طاب لنا وخليته 10 دقائق مورا لي طاب يبرد تماما. زدت شعلته من الفوق باش يحمر لنا شوية. جا هايل. شفتوا شحال طلع لنا؟ كان بالك راكم عاقلين 3 كار تاع le moule. شوفوا وين طلع ما شاء الله. تابعوا معايا. رانا لحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم وصفتنا تاع اليوم. Vraiment بدلنا على la génoise. Le molly cake يقلع عليكم الغلبة، لخاطرش نقولوا ديروا غير وحده تاع molly cake تطرونشوها على 6 ولا 7 تاع les tranches وراكم درتوا ال cake design تاعكم. Alors que كون ديروا جينواز، هي la génoise تاني مليحة بصح زعما فيها الخدمة، تاكل لكم البيض وتقعدوا غير ديروا تعاودوا ديروا la génoise، تعاودوا باش تجيكم les couches تاع le cake. Voilà، هذه وصفة أخرى من الوصفات باش تبدلوا شوية. راني هنايا هذا اللي درناه مع بعض، وهذا باش دوبليت المقادير لخاطرش نسحقه في un cake design. لحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم وصفتنا تاع اليوم. ما تنسوش تشاركوا في القناة، قناتي على اليوتيوب Le Royaume du Faucon، حتى يصلكم الجديد. ما تنسوش تشاركوا على صفحتي على الفيسبوك والانستغرام وتيك توك. نلتقي في فيديو اخر من les réalisations du Royaume du Faucon. مع السلامة. كيما هكا تحافظوا عليهم في ال congélateur الى حين تستعملوهم. مع السلامة.